الشهر الثالث او الرابع هي السنة اجانا دكتور اخذ دم من كل الموجودين. نعم. ليش اخذ دم؟ عم يطمن على صحتكم. بحدود 12 او 15 يوم بيرجع بيقول لي انت تعال. بالرقم مثلا رقمي انا 1500، تعال بالرقم، ما في اسامي. طلعت على ممنوع تحكوا مع بعض. لا، انت تعال لهون شوفي انت تعبان، ناخذك على المستشفى، تحاليلك مو منيحة. اخذوني لوين ما بعرف، بس هي مشفى، بس غرفة تحت الارض، لا شبابيك ولا من يحزنون فيها. ضلوا يعملوا لي تحاليل وطبقي محوري وقصص ودنايا، يعني انه في شيء مو طبيعي بهالموضوع. من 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 يعني تحت الذل المعاملة منيحة تعتبر نوعا ما. ما في القصة. بفوت على الدكتور بيعطيني ابره ما اعرف شو هي، بصحى بلاقي. خلينا نشوف على الكاميرا. عملوا لك عملية؟ اخذوا الكلية. اخذوا لك الكلية. لوين ما بعرف. يعني اخذوا الكلية وباعوها. ما بعرف. فقت لقيت انا مقطب من هون لهون وفي شاش. وبعدها يعني انا صرخ، انا موجوع، يعني جرح مثل هاد يمكن شي 6 طبقات جلد مخيطين. انا عيط بدي بس سيتامول يسكر الوجع. اقل كلمة اقول لك سد بوزك يا ابن يا حيوان يا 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 يا. ردوك على الزنزانة. لا طب.